أهلا بكم في قناة فكيرة وفيديو جديد في سلسلة بحثا عن الحب على الإنترنت اللي بدأت على قناة فكيرة، واللي هو نفس عنوان كتابي اللي بوثق فيه تجربتي مع البحث عن الحب على الإنترنت والبحث عن شريك حياتي. ده كلبوزة، مش عارفة إذا في ناس جديدة في القناة أكيد لسه ما تعرفوش، فتقدروا تشوفوا الفيديو اللي أنا هسيبه تحت عشان تعرفوا حكايته إيه. المهم ان انا في الفيديو اللي فات اتكلمت عن ايه اللي خلاني اصلا افكر في البحث عن الحب على الانترنت. الفيديو ده قلت لكم هتكلم عن اول شاب ايطالي اتعرفت عليه، والحقيقة ان القصة دي مش موجودة في الكتاب، والسبب هو انه انا ما تعرفتش عليه عن طريق الانترنت. وده برضو يرد على سؤال ممكن يتسأل لي اذا كنت انا طول الوقت كنت موجودة على الانترنت وبدور وراهن حياتي على ان انا اتواجد على مواقع المواعدة. ده مش حقيقي، لان انا كان اوريدي عندي نشاطات مختلفة. فالقصة دي فيها الكثير من قصص الكتاب، لانها هتعرفكم على اكتشافاتي من خلال الناس اللي انا كنت بقابلها، وبرضو عالم المواعدة وعالم الديتينج. فخلينا احكي لكم ايه اللي حصل. انا بشتغل جرافيك ديزاينر في احدى الشركات في مدينة شرم الشيخ في مصر. وطبعا في ناس ممكن تقول لي ايه اللي وداكي شرم الشيخ؟ ده بقى كل الكتاب اللي في حرب الكنبة برضو عن كل الناس اللي انا قابلتها عن طريق موقع الكاوتش سيرفينج في مدينة اللي كانوا بيزوروا مدينة شرم الشيخ. وانا ليه اصلا رحت؟ انا بشتغل جرافيك ديزاينر. جه احد العملاء وعايز يعمل بيزنس كارد، هو دايفنج انستراكتور او مدرب غطس. وطبعا لما بيجي عميل لازم اقعد اشوف الكونسبت بتاعه، يعني هل عنده كونسبت معين عايز يعمله في الديزاين، الالوان وهكذا. فاتكلمنا في الديزاين وابتدينا نشتغل عليه، وفعلا بعد كذا يوم كان البيزنس كارد جاهز. فالمهم انه حصل بقى ايه، يعني تعامل. ففي اخر يوم اما جه يستلم البيزنس كارد قال لي would you like to go for a drink، يعني تحبي ان احنا نروح نشرب حاجة مع بعضينا. طبعا انا قبل كده كنت دايما اقول اكيد لا، سوري، ايه اللي انت بتقوله ده؟ ده كان دايما الاتيتيود بتاعي، لاني زي ما قلت ما كنتش احب اضيع وقتي، وكمان ما احبش احط نفسي في مواطن الشبهات. وفي مصر ان انا اتواجد مع واحد واحنا ما فيش يعني لا خطيبي ولا جوزي، فيعني اكيد مش ما احبش ان احط نفسي في وضع زي ده. وغير كده انا برضو ما احبش ان انا يعني اتسلى زي ما بيقولوا واضيع وقتي. لا يسعدني على الاطلاق ان انا اخرج مع حد وانا مش عارفه اذا كان ده هو زوج المستقبل او لا. قد يكون التفكير ده مني انا، لان انا يعني تريزا خليل ده طريقه تفكيري، وقد يكون من المجتمع اللي انا كنت موجوده فيه. المهم انا بدات افكر بشكل مختلف زي ما قلت في الفيديو الاول، وقلت اوكي يعني خلينا نشوف. انا فعلا جايز، يعني هو شكله لطيف، فانا حابه ان انا اتعرف عليه اكتر، اشوف اذا كان هل فعلا ممكن يكون شريك حياتي. وانا طبعا كنت بحب ايطاليا جدا، وكنت ابتديت ادرس ايطالي وكنت باخد كورسات ايطالي، واي نوت. بدأنا نتكلم، طب اوكي هنتقابل فين؟ فهو كان عايز نتقابل في بار. خلينا اقول انه طبعا البارات في اذهان اي حد عربي هي مكان للموبقات والفساد. وفي القاهرة ما فيش، يعني ما اعرفش اذا كان في بارات او لا، بس يعني جايز يكون فيه، ولكن مش شيء common ان الناس في القاهرة تروح بار. ده يعني ده مش حاجة في حياة الشعب العادية. في حين هنا مثلا في اوروبا البار ده المكان الاجتماعي اللي الناس كلها بتتقابل فيه، يعني اساسي جدا. عايز تقابل اي حد تروح تقابله في البار.
انا بالنسبه لي كان اول مره رحت بار كان في مدينه شرم الشيخ، وكنت رايحه عشان كان في تصوير هناك، كان في شغل. واول ما دخلت كان اول بار ادخله في حياتي، وصاحب البار ده هو من اوائل المصريين اللي راحوا شرم الشيخ وفتحوا بيزنس هناك. وانا سألته ازاي انت مصري وازاي يعني بتتعامل مع فكرة البار. فتقدروا تشوفوا الإجابة في الفيلم شرماوي موجود على قناة يونيك تي في، واللي هو اتعرض في سينما شرم الشيخ في سينما كيروسيز. المهم اني لما روحت البار لأول مرة لقيت شبورة من الدخان، شيء بشع جدا. يعني احتجت ان انا اخد معايا قناع اكسجين عشان ادخل، لانه كان مش انا مش عارفة الناس ازاي قاعدين جوه بيتنفسوا في شبورة السجاير الموجودة دي. الحاجة التانية اللي انا لحد دلوقتي ما بفهمهاش في البار هي انه البار بيكون فيه موسيقى عالية جدا، والمفروض ان هو مكان اجتماعي الناس تتكلم فيه. انا يعني ما بقدرش اقعد 5 دقايق لاني بتعب جدا من ان انا طول الوقت لازم اعلي صوتي قوي عشان اللي قدامي يسمعني يعني لانه موسيقى عالية. ف... فانا لا افرح. يعني دايما بيصوروا البار على انه المكان اللي فيه الملذات. انا بالنسبه لي ما فيهوش اي نوع من انواع الملذات على الاطلاق. فلما قال لي نتقابل في البار قلت له لا انا ما اروحش بارات. قلت له في كافيه ده بيقدم مشروبات هيلثي فريش صحيه. كنت طبعا باديه بقى في موضوع الاكل الصحي والحاجات دي. والكافيه ده انا كنت بحبه جدا، هو موجود في القاهره، ليه كذا فرع، والديكور بتاعه هايل، في نون سموكينج اريا، لانه برضو مصر التدخين فيها مش ممنوع في الاماكن المغلقه، وده طبيعي في الدول اللي لسه يعني في الدول المتقدمه هنا في اوروبا ممنوع التدخين حتى جوه البار. اي مكان مغلق ممنوع فيه التدخين. لكن الدول اللي لسه في مرحله اللي هي developing يعني لسه الموضوع، يا اما مثلا زي كرواتيا اللي انا فيها تم فعلا اصدار القوانين والصعب انها تتطبق لانه الناس مش عايزه انها توقف تدخين جوه. وفي دول طبعا لسه ما صدرش فيها القوانين دي اصلا. فالمهم قلت له انا عايزه نروح زي ينفع يعني نروح الكافيه ده هيلثي، في مجله كافيه بتعرض كل حاجه بديله alternative activities موجوده في مصر. فقال اوكي. انا طبعا كنت برضو يعني اول مره انا مش عارف، انا ما اعرفش ده هيكون زوج المستقبل ولا لا، وبقدم رجل وباخر رجل لاني حاسه ان انا بعمل حاجه جايز الناس اللي حواليا تشوفها انها يعني فيها شبهه زي ما قلت. فقلت له في حاجه كمان، انا هجيب واحده صاحبتي معايا. وطبعا هو من هو يعني ايطالي، فبالنسبه له ان هو عايز يخرج معايا انا، فان انا اقول له هجيب واحده صاحبتي ده بالنسبه له كان شيء غريب يعني. فطبعا صدم شويه كده، واللي هو بيحاول يستوعب انا هجيب صاحبتي اعمل بيها ايه. ف... ف... فقال لي اوكي بس لو انت هجيب صاحبتك انا هجيب صاحبي. قلت له اوكي مفيش مشكله، يعني كل ما العدد يكبر كل ما الشبهه تقل فيعني افضل. وفعلا رحنا الكافيه. اللي جت معايا مش صاحبتي، هي كانت زميلتي في الشغل، كان عندها فوق 45 وكانت برضو بتدور على هي بتدور على انها تجيب طفل الحقيقة، وكانت انجليزية. وهو جاب برضو زميله في السكن فرنساوي وبيشتغل دايفنج انستراكتور برضو او مدرب غطس. وقعدنا نتكلم وابتدينا نطلب بقى، طلبت عصير فريش يعني كلنا طلبنا من المنيو. لكن الجرسون لما جه قال لنا او اقترح، يعني زي اي جرسون بيحب يقترح حاجات، احنا عندنا هنا حاجه سبيشال جدا اسمها فرابي.
فتحبوا تجربوا. طبعا انا ما اعرفش الفرابي ده بكام، فايه ما حدش فينا طلب الحقيقه الا هو. قال له اوكي خلينا نجرب الفرابي. فجرب الفرابي عجبه جدا وطلب فرابي تاني. واحنا بنتكلم ابتديت اكتشف ان هو اكشلي اترفد من الشغل، لان هو كان عنده مشاكل. ما كانش شايف ان انابيب الاكسجين اللي السياح بينزلوا بيها معاه، لان هو بياخدهم وبيغطس، كان بيشوف انابيب الاكسجين دي مش امنه كفايه. فالدايفنج سنتر اللي هو شغال فيه كان بيشوف ان هو بيعمل لهم كده مشاكل، فاترفد. فهو كان في فتره كان مش مستقر فيها، مش عارف بكره هيعمل ايه، مش عارف الفلوس اللي معاه هتقضي قد ايه. فالمهم بعد ما اتكلمنا وهكذا وابتديت اعرف شويه عن حياته، ولكن في حاجات كتير جدا طبعا ما كنت لسه عايزه اعرفها، يعني حاجات كتير قاعده واحده ما تنفعش. فاما جه الحساب اكتشفنا ان الفرابي ده سعره غالي جدا جدا، وهو طلب منه اتنين فرابي، فاتدبس في مبلغ فظيع. وطبعا القعدة كلها خيم عليها الصمت لان احنا حاسين ان هو ايه، يعني هو لسه بيشتكي ان هو اترفد ومعهوش فلوس، ودلوقتي هيضطر انه يدفع المبلغ ده كله. خرجنا من الكافيه وزميلتي ميلت عليا وقالت لي اوه he's so cool, he's so nice. طبعا انا بالنسبه لي so cool و so nice ده اوكي، دي حاجه مبدئيه، لكن ده مش معناه ان انا عرفت اذا كان ينفع يكون شريك حياتي او لا. الموضوع اكبر من كده. احنا ومروحين اقترح بما انه ساكن في نفس منطقتي ان هو يتمشى معايا لحد البيت. وفعلا اول ما وصلت واحنا لسه في الشارع قلت له اوكي نايس تو ميت يو وبسلم عليه. فوجئت بيه وبقبلة سريعة على خدي. طبعا انا I was so shocked. انا خلينا اقول برضو ان في مصر اي واحد وواحدة ما بيسلموا على بعض بيسلموا باليد، واحيانا انا اجي اسلم على حد فيا اما يسلم كده وايده واقفة، يعني ما يمسكش كده ما يسلمش، يا اما انه يقول لي انا ما بسلمش على بنات، او يقول لي انا لا اصافح النساء. يعني بتختلف. او في ناس طبعا بتسلم، بس هي اكبر حاجة ممكن تحصل انه يسلم. فانا طبعا لما حصل كده وفوجئت انه بعد كل العمر ده، في الوقت ده كنت 32 سنة 32 سنة بعد كل الفترة دي وانا بحافظ على نفسي يعني لأقصى الدرجات، وبعيدا عن التحرش طبعا في الأتوبيسات وكده، ولكن بحافظ على نفسي جدا. وفجأة يجي هذا الشخص ولاقي فيه قبلة على خدي كده. طبعا أنا رجعت 10 متر، اتصدمت جدا. What have you done؟ انت فاكر نفسك ايه؟ انت مين؟ طبعا أنا بتكلم على اساس انه لو حد مصري عمل كده اكيد يعني ده لو ما اديتوش بالقلم على وشه يعني. فهو طبعا برضو لقيته مصدوم. انا صدمت ان هو مصدوم برضو يعني لقيته مصدوم يقول لي what happened what happened you don't know what happened انت مش عارف انت عملت ايه انت. وهو يقول لي احنا في ايطاليا بنسلم كده، ده السلام العادي. طبعا انا كل تفكيري في ذلك الوقت انه هو بيستعبطني، انه هدلي كل اللي انا كنت بحافظ عليه طول السنين اللي فاتت. اتضايقت جدا جدا وزعلت جدا جدا جدا. وطبعا كانت نهاية بشعة لهذا اللقاء. واحب اقول لكم طبعا دلوقتي بعد كل بعد ما مريت بكل هذه السنوات، يعني بما ان انا في اوروبا دلوقتي، انه فعلا في اوروبا وخاصة في ايطاليا واسبانيا والدول دي، فعلا انه السلام لو واحد وواحد يسلموا على بعض كده، واحد وواحدة بيبوسوا من هنا ومن هنا، او ممكن واحدة بس. يعني احنا في مصر لو واحد وواحد يبوسوا بعض، وده بالنسبة للأجانب بيكون غريب، لأن هما بيشوفوا ايه ده رجالة بتبوسوا بعض لكن
واحدة وواحدة برضه في مصر يبوسوا بعض، لكن واحد وواحدة زي ما قلت يا يسلم يا ما يسلمش يعني. ف فالموضوع كان طبعا كان المهم انه كان نهاية سيئة جدا، وانا طبعا قلت ده نهاية الامر وخلاص. المهم فوجئت انه تاني يوم ان هو بعت لي رسالة بيقول لي انه it was nice ان هو to meet you، وانه عايز يقابلني تاني. فطبعا انا كنت مازلت بقى متضايقة جدا ومقهورة جدا من اللي حصل، وقلت له you are living in your Italian bubble، عايش في الفقاعة الإيطالية بتاعتك. انت بقالك دلوقتي، انا كنت عرفت بقاله سنتين في مصر، بقالك سنتين في مصر ما تعرفش الناس بتسلم في مصر ازاي، ما تعرفش العادات والتقاليد والافكار وايه ده، ايه انت ازاي كده، ويعني المهم يعني عرفته غلط يعني. فقال لي يعني ان هو يحب ان هو يتعرف على مصر ومش عارفه ايه وكده. قلت اوكي، طب هل انت اكلت كشري مثلا يعني؟ قال لي وات از كشري. فقلت له شفت ازاي يعني. وحتى انا يعني انا دلوقتي مثلا بعد ما انا سافرت بقى وكده، انك تاكل اكل البلد اللي انت بتزورها ده شيء اساسي. فانا ما كنتش فاهمه ازاي هو قاعد في مصر سنتين وما اكلش كشري، ازاي يعني. فاتفقنا اوكي، انا هديك فرصة تانية، جايز في سوء تفاهم اللي حصل ده، ففرصة تانية اوكي هنروح اخدك السوق القديم في شرم الشيخ. ده المكان بقى اللي هو طبعا فيه المشاية دي للسياح وكده. السوق القديم برضو السياح بيروحوه، ولكن برضو هو اساسي للناس العمال والصنايعية واي حد شغال في شرم عايز اسعار اللي هي اسعار مصر العادية يعني. فاتفقنا ان احنا هنروح السوق القديم، وان احنا ايه هناكل الكشري ده اللي هو عمره ما اكله قبل كده. انا واقفه بقى على محطه الميكروباص، وحواليا الميكروباصات وسواقين الميكروباصات الموقف الرئيسي، وبقول طبعا ايه اي واحده في مصر بتكون حاسه قوي انها فيميل، انها بنت يعني، لانه طول النظرات طول الوقت الواحد بيبقى حاسه ان انا بنت، انا فتاه، انا امراه يعني كده. فانا واقفه وحواليا بقى سواقين الميكروباصات وكده، والرجاله طبعا شرم الشيخ كلها رجاله. دايما كانوا الناس السياح اللي يجوا يسالوني يقولوا لي انتي اول واحده ايجيبشن نقابلها، فين البنات المصريات فين؟ فانا طبعا لان انا كنت بشتغل في شركه، فما كنتش في اوتيل، ما كنتش انا كنت في المدينه نفسها. فانا واقفه على محطه الميكروباص وبقول يا حيطه داريني، اولا لان انا بنت، فتاه، اما فيميل، ده رقم واحد. النظرات عليا طول الوقت، وايجيبشن يعني واحده مصريه على واحده اجنبيه هيبصوا ولكن عارفين انها اجنبيه، لكن مصريه في شرم الشيخ. والحاجة التانية ان انا حاسة طبعا بعمل حاجة غلط، رايحة اقابل هذا الشاب الايطالي، يعني كارثة. فواقفة وانا بقى وتكشيرة جامدة قوي على وشي عشان اثبت ان انا على فكرة انا سيريس يعني انا مش اللي انتوا فاكرين. فواقفة ولقيت هذا الشاب الايطالي جاي من اخر الشارع طبعا مش عايزة اقول يعني كان هكمل لكم الفيديو الجاي لان الفيديو ده طول شوية.